السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمي كريم وأنتم الآن على قناتكم قناة عالم كريم التقنية. إذا بالنسبة اليوم إن شاء الله سوف تكون تكملة أو تكون متابعة للحلقة الأولى أو الحلقة الماضية من المبادئ الأولية للكمبيوتر التي رأينا فيها بطبيعة الحال جميع المكونات الأساسية للكمبيوتر أو المكونات الداخلية. إذا بالنسبة لليوم إن شاء الله سوف نقوم بتتمة أو بمتابعة للحلقة الماضية. إذا كي لا أطلع عليكم فلنبدأ على بركة الله. إذا بالنسبة لهذا الجزء أو لهذا التتمة لهذه الدورة سوف نقوم بتثبيت جميع مكونات الكمبيوتر أو جميع مكونات المذر بورد أو اللوحة الأم. إذا أول مكون سوف نقوم بتثبيته وهو البروسيسور أو الميكرو بروسيسور أو وحدة المعالجة المركزية. إذا نقوم بتثبيت هذه الوحدة في مكانها، ثم نقوم بإغلاق هذا المثبت. إذا تلاحظون هنا نقوم باستعمال هذه ما يسمى بالمادة الحرارية أو بالبات تيرميك، نقوم بوضعها فوق هذه الوحدة أو وحدة التحكم أو الوحدة المركزية. إذا لماذا نضعها؟ لتكون هذه المادة تقوم بتبريد هذه الوحدة المركزية عن طريق هذه المروحية، لأن هذا البروسيسور يقوم بعدة عمليات حسابية معقدة، وكل هذه العمليات الحسابية عند القيام بها ترتفع درجة حرارتها. إذا سوف نقوم بتثبيت هذه المروحية. إذا قمنا بتثبيت وحدة المعالجة المركزية أو البروسيسور، قمنا بتثبيت هذه المروحية للتبريد. سوف نقوم بربط المروحية للوحة الأم. إذا بعد ذلك سوف نقوم بتثبيت الرام أو ذاكرة الوصول العشوائي. إذا بالنسبة لهذا الرام تلاحظون هذا المفترق هنا، لدينا كذلك هنا على لوحة الأم هذا الربيراج. سوف أقوم بوضع هذا الرام. إذا بعد ذلك سوف أحتاج إلى وحدة التيار الكهربائي. إذا هذه هي الوحدة التي تقوم بمد هذا المذر بورد بالتيار الكهربائي. سوف أقوم بتثبيتها على المذر بورد، بالإضافة إلى هذا الجزء الآخر الذي يقوم بمد البروسيسور بالتيار الكهربائي. إذا لدينا بعد ذلك هذا القرص الصلب. إذا سوف أقوم بربطه بهذا الرابط، هو رابط المعلومات. شوف
ربطه إلى المذربورد أو اللوحة الأم. لدينا بعد ذلك جميع مكونات هاد علبة الكمبيوتر أو العلبة التي سنقوم بوضع اللوحة الأم داخلها. إذن سوف أقوم بربط مؤقت للمكونات. إذن بعد ذلك سوف أقوم بتجربة هاد كل ما قمنا بربطه لنرى. إذن سأقوم بربط التيار الكهربائي للهارد ديسك. إذن بالنسبة للهارد ديسك لدينا رابط التيار الكهربائي ورابط المعلومات. إذا الآن سوف أقوم بربط علبة التيار الكهربائي بالتيار الكهربائي. إذن